صوت لميا جمال. لمياء لميا جمال، جمال الفنانة اعتبر هي حاليا التونسية الكبيرة. تونسية. صوت كبير. غنت مو ابدعت ب The Voice. يعني هي غنت أكثر تقريبا 6 7 من أغاني ألحاني. وسجلت أكثر من 50 أغاني الكلاسيك مال أم كلثوم وسيدة وردة وسيدة نجاة وفيروز ومياد الحناوي كلهم، ولكن هي صوت تملك كل شيء. لما اللي سالتك عن الفنانات الكرديات، لذلك ما سالتك عن لمياء، لان سالتك عن الفنانات الكرديات. اما فنانات أعمال العرب اكيد الجديدة، لمياء جمال في القلب. أعمال الجديدة كمان عندي أغنية ديو لميرا علي وعدنان تيمور. وآخر عملي كانت مع مطرب شاب جديد كمان، لوران محمد وبشير آزاد، كل واحد بالتوفيق. single single، وبفكرة جديدة مع فنانة الكبيرة ليلى فريقي، نبحث عن كلام جديد، وعملنا أغنية جديدة مع تارا رسول. أنا أعمالي كثيرة مش عمل.